كم يتم عندك انت؟ 3. بيا صف؟ بالثالث متوسط وبالاول وبالخامس. بيا سنة توفى زوجك؟ 2015. راتب رايح عندك؟ ستي شو وين قاعد بيت هذا بس مو ايجار؟ لا، بيت اختي. قاعد وياهم؟ زين ايش قد تسوي راتب العائلة؟ 313. ومدارس شو مدارس حكومية أهلية؟ لا، أهلية مال دار الزهراء. دار الزهراء. زين ما عندك واحد مريض معوق؟ لا. زين هاي 300 ايش يكفي؟ شو يكفي يعني؟ يعني هذا مصرف. زين انت ما عندك بس شغله في شيء البيت تسويه؟ قلتي راتب رعاية عندك انت. زين شو سوى فاطمة زوجك؟ عادل. زين انت شنو احتاجت؟ والله هو راتب يعني احتاج. ان شاء الله بخير يشوفون حالتك. ها؟ ان شاء الله بخير يشوفون حالتك. ان شاء الله. هاي البطاقة من تجي مش خارج على مساعدتك.